شجرة العفص اللي هي بذورها ناضجة بهذه الوقت. نقدر أي مكان البذور الشجرة إذا متواجدة نقدر نشيلها ونطالع بذورها بهذا الشكل. طبعا البذور الناضجة مبينة، لونها قريب على البني. في بذور هون مثلا نقدر نقول بغير أشجار ما واصلة للنضج. مثلا هاي مثال البذرة المو ناضجة، الفرق بيناتهم لساتها خضراء. أما البذور الناضجة تفتح معك بسهولة، البذور جواتها قاسية و ناضجة بشكل تام. نقدر في هذه الأوقات نشيل هاي البذور ونزرعها، والبذور اللي ما تنفتح معك نقدر نحطها يوم أو يومين بمحل على الشمس بحيث تنفتح معنا الثمرة بسهولة، ونقدر نطالع البذور من جواتها نخزنها أو نزرعها بهذا الوقت.